لا تروح كيف علاقي منك ليه تشقي انت تعرف انك انت عشق الطفوله الله انا خالد عبد الرحمن يعني انا مره مبسوطه بالمفاجاه الجميله اللي شفتها فيك صدق خالد تعرف انك انت عشق الطفوله تعرف انك انت كنت مهبب في البنات كلهم ما تبي تتزوج الثانيه ما شاء الله حبني الرابعه راح لنا الاربعه صغيرة كان دائما يقولون أغنية خذني بقايا جروح هذه كانت أغنية أو الكلمات كانت عشق ما بين الشاعر وما بين أميرة فهل هو كان فعلا هذا الكلام لا كلمات أنا أقول لك صورة القصائد اللي أنا كتبتها وأنا خذني رابعة زوجة